لكم في حاجة جديدة وبسيطة بس مهمة يا جماعة. العلبة دي بتاعت الأكل الأطفال لانش بوكس، دي غالية، فهي وقعت اتكسرت. ايه اللي اتكسر فيها؟ اهو الودن دي، الودن اللي هي ماسكة في الدراع ده اللي بيعمل عملية القفل باظ. يعني ايه؟ اتكسرت ووقعت. طب احنا بنعمل ايه؟ بنعمل حاجة بسيطة. ده ما بيتلحمش بالامير ولا يتلحم باي حاجة، بيتعمل بحاجة فكرة كويسة وفكرة جديدة وجميلة جدا، ومش هتكلفكم حاجات بسيطة. بنعمل ايه؟ بنجيب مسمار زي ده ونخرم خرم هنا وخرم هنا، خرمين كده، ونعملهم بايه؟ بحزام. اهو الحزمه دي يا جماعه بتعمل حاجات كتيره، انا بعمل بيها حاجات كتيره. اهو كده بنعمله اهو، وندخلها هنا كده، وبعدين نطلعها من هنا وندخلها هنا تاني. اهي اهي حاجه بسيطه اهي. اهي وكده، وبعدين نجيب القصافه نقصف كده. اتعمل لها ودن دي ولا بتتلحم بامير ولا بشمع ولا باي حاجه الا الطريقه دي وحزام بسيط ما يكلفش اي حاجه بثلاث تعريفه. اهو اهي اهي يا جماعه. وكان ناس محتاره فيها، يعني ما تحتروش العلب الثلاجه والعلب الاكل بتاع الاطفال والحاجات دي. لو الودن البلاستيك دي اللي هي بتاعت العلبه اتكسرت، الحموها، اعملوها بخرمين بسيط اهو زي ما انا قلت لكم، وايه، وحزام، وشكرا. طب لو في شرخ زي ده الامير مش هيمسك في ده يا جماعه. ليه؟ نفس الخامه بتاعت العلبه هي نفس الخامه اللي الانبوبه بتاعت الامير، هو ما بيلزقش فيها الامير، بيتزحلق. فتعمل ايه؟ خرم بسيط وحزام، وشكرا. والسلام عليكم ورحمه الله في حاجه جديده ان شاء الله.